أعزائي الطلبة، نعود مجددا معكم في درس جديد من دروس اللغة الإنجليزية للصف السادس الإعدادي بفرعيه العلمي والأدبي، فأهلا وسهلا بكم. اليوم راح نشرح حياة الكاتبة كاثرين مانسفيلد. نعرف أنه كاتبة كاثرين مانسفيلد كتبت قصة الكناري، فهنا ضروري نحفظ الإملاء مالت كاثرين مانسفيلد. طبعا حياة الكاتبة كلها مهمة، طالب كلها يحفظها، ما يعرف كل شيء منها. النقطة الأولى يقول born in 1888 in نيوزيلاند، يعني ولدت في عام 1888 في نيوزيلندا. طبعا جاي هذا بالامتحان الوزاري السؤال where and when was she born، أين ومتى ولدت. النقطة الثانية the third of 5 children in a wealthy family، هي تعتبر الطفلة الثالثة، تسلسلها الثالثة من مجموع 5 أطفال من a wealthy family، من عائلة ثرية وعائلة غنية. نيجي النقطة الثالثة moved to London in 1903 to study music at Queen's College. طبعا هاي النقطة كلش مهمة وجاية بالامتحان الوزاري بأكثر من مرة. فهنا مثلا يجي السؤال where did she move in 93 why she moved to London in 93 why، لماذا انتقلت إلى لندن في عام 1903 to study music at Queen's College، هذا السبب. طبعا بالامتحان الوزاري جاية جملة كاثرين مانسفيلد moved to London in 93 to study فراغ at Queen's College، يعني نعطينا فقط ميوزك فراغ. became the editor of the college newspaper، يعني أصبحت محررة لجريدة الكلية. مثل هنا يجينا سؤال what did she become while she was studying music at Queen's College، احنا مو قلنا راح تدرس الموسيقى في كلية الملكة، فهناك أصبحت الإديتور محررة جريدة الكلية، فالجواب راح يكون على السؤال she became the editor of the college newspaper. النقطة الأخرى traveled around Europe between 93 and 96، سافرت حول أوروبا بين عامي 1903 and 1906. For example يجينا سؤال what did she do between 93 and 96، ماذا فعلت كاثرين بين عامي 1903 و 1906؟ هيكون الجواب she traveled around Europe between 93 and 96. returned to New Zealand in 96 and began to write short story. بعدين ايش سوت؟ عادت إلى نيوزيلندا في عام 1906 and began to write short story، وبدأت بكتابة القصص القصيرة. هنا مثل أكو عليها سؤال هي what did she begin after she had returned to New Zealand in 1906، ماذا بدأت يعني كاثرين بعد أن رجعت إلى نيوزيلندا في عام 1906؟ الجواب she began to write short stories. moved back to London 2 years later, now a well-known modernist writer، بعدين رجعت أو عادت إلى لندن بعد 2 سنين وأصبحت يعني كاتبة مشهورة معاصرة أو كاتبة مشهورة في الوقت المعاصر، فعندنا هنا well-known بمعنى famous مشهور. In 1917 became ill with tuberculosis، في عام 1917 أصبحت مريضة بمرض التدرن الرئوي. فهنا مثل يكون سؤال what happened to Catherine Mansfield in 1917، ماذا حدث لكاثرين في عام 1917؟ هيكون الجواب he became ill with tuberculosis. died in January 1923 at the age of 35، يعني وماتت كاثرين في شهر كانون الثاني من عام 1923 في عمر 35 سنة. مثل هنا يجي سؤال when did Catherine die، الجواب she died in January 1923 at the age of 35. الفقرة الأخيرة طبعا كلش مهمة remains famous for her collections، يعني collections مجاميع of poems and short stories، poems قصائد and short stories.
قصصها القصيرة especially يعني وخاصة مشهورة بقصصها القصيرة، خاصة من أعمالها المشهورة بها هي البلس and the garden party. البلس النعيم والجاردن بارتي هي حفلة الحديقة. شنو معنات هذه الفقرة؟ هي يعني بقت مشهورة لمجاميع قصائدها وقصصها القصيرة وبالخصوص النعيم وحفلة الحديقة. طبعا هاي الفقرة قلنا كلش مهمة وجاي عليها سؤال بالامتحان الوزاري، جاية 2016 و2017 اثنينها بالدور الأول. السؤال شنو هو؟ السؤال إجا بهالصورة Why does Catherine remain famous؟ لماذا تبقى كاثرين مشهورة؟ فالجواب راح يكون He remains famous for her collections of poems and short stories, especially A Place and the Garden Party. قد يأتي سؤال أيضا Who is Catherine Mansfield؟ من هي كاثرين مانسفيلد؟ فالجواب حنقول She is a well-known modernist writer، أو بدل well-known نكتب famous، يعني She is a famous modernist writer from قلنا هي from New Zealand. هاي بعض الأسئلة الوزارية حول حياة الكاتبة كاثرين مانسفيلد. السؤال الأول جاي فراغ was the author of the Canary. author من تيجي كلمة author هي نفسها كلمة writer. author بمعنى المؤلف ورايتر الكاتب، فهنا فقط تكتبون اسم كاثرين مانسفيلد. ايش قلت لكم تحفظون الاملاء مال كاثرين مانسفيلد. طبعا جاي هذا تمهيدي 2015. نمبر 2 The Canary was written by، جايها على شكل اختيارات، هاي جاية في 2015 دور أول. كاتب قصة الكناري هل هو محمد خضير لو كاثرين مانسفيلد؟ أسئلة كلها سهلة. Number 3 Where and when was Catherine Mansfield born? She was born in New Zealand in 1988. هاي إجا تمهيدي 2016. Number 4 Catherine Mansfield was the third of 5 children in a dash. نعطيكم اختيارات، هل هي wealthy لو poor family؟ هاي جاء 2018 دور ثالث. هل هي كاثرين من عائلة wealthy غنية أو ثرية لو من عائلة فقيرة؟ احنا عرفنا من خلال مقرنا حياة الكاتبة هي من from a wealthy family. سؤال آخر جاي دور ثاني 2016. In 1970 Catherine Mansfield became ill with. نعطي اختيارات، هل هي diabetes لو tuberculosis؟ عندكم diabetes أخذناها بيونت 1 يعني مرض السكري، والتيبركلوسيس يعني مرض التدرر، أو إحنا نعرف إنه الاختيار الثاني هو الاختيار الصحيح. Number 7 Why does Catherine remain famous؟ طبعا هاي قلت لكم عليه مهم جدا، جاي دور أول في عام 2017 و2016. فراح نكتب She remains famous because of her collections of poems and short stories, especially A Place and the Garden Party. نجي 8 أيضا سؤال وزاري. Catherine Mansfield moved to London in 1993 to study فراغ at Queen's College. جاي دور أول 2017. فقط نكتب to study music. أعزائي الطلبة، إلى هنا نأتي إلى نهاية درسنا. أتمنى لكم كل الموفقية والنجاح.